استراتيجية الحكومة لمواجهة مشكل ندرة المياه تقدم به فريق الأسرة والمعاصرة. الكلمة للسيد النائب إسماعيل الموي. شكرا السيد الرئيس. السيد رئيس الحكومة المحترم، السيدات والسادة الوزراء المحترمون، السيدات والسادة النواب المحترمون، أزمة عطش حقيقية يعيشها ملايين المغاربة في أزيد من 37 منطقة في المغرب. مظاهرات يومية، احتجاجات يومية، وقفات احتجاجية يومية. أشنو تيطالبوا هاد المواطنين؟ تيطالبوا بماء صالح للشرب، تيطالبوا بالكف على الانقطاعات الفجائية للماء، تيطالبوا في التخفيض من تسعيرات الماء. اليوم قبل البارح مظاهرة ووقفة احتجاجية في خنيفرة، وقفات احتجاجية في ورزازات، في زاكورة، في ميدلت، في الرشيدية، في الشاون إلى آخره. سيد رئيس الحكومة، نسائلكم عن استراتيجيتكم كفريق لأصالة والمعاصرة، نسائلكم عن استراتيجيتكم من أجل والحلول، من أجل إيجاد حلول واقعية لمواجهة انقطاعات وندرة المياه في المغرب. وشكرا. شكرا للسيد النائب. الكلمة للسيد رئيس الحكومة. بسم الله الرحمن الرحيم. أشكر الفريق محترم السيد النائب على إثارة هذا الموضوع، موضوع مهم وجميع المواطنين والمواطنات مهتمين به. قضية الماء كما لا يخفى هي قضية شائكة والجميع يعرف بأن لعوامل متعددة، وفي مقدمتها تغير ديال المناخ، ولكن أيضا لعوامل أخرى. الموارد المائية تشح، وحنا من بين البلدان اللي خصنا ندبروا هذه ندرة الماء في المستقبل. فلذلك كانت هناك سياسة وطنية للماء وعيا بهذا الموضوع. تميزات في الغالب الديناميكية وبالاستباقية، والهدف منها هو ضمان الأمن المائي لبلادنا. وحنا كنعرفوا بلازمنا نتذكر أهمية استراتيجية السدود اللي كان بداها جلالة الملك الحسن الثاني، واللي كانت واحد استراتيجية استباقية كما قلنا. وكان الهدف منها تأمين تزويد الساكنة بالماء الصالح للشرب وتنمية السقي أيضا. هاد المعالجة ديال قضية الماء فيها جوج مراحل: مواجهة استراتيجية والمواجهات الاستعجالية عندما تكون فترة الجفاف ولا تكون إشكالات ديال التدبير ديال الماء، خصوصا في الصيف اللي حنا كنعيشوه، وهذا كيوقع كل سنة. لا بد أن أشير إلى أن عادة الماء كتحكم فيه مجموعة الأمور، كتحكم فيه الطلب وكيتحكم فيه العرض. ونحن نعرف أن العرض الموجود سنويا، سنة على سنة، العرض يقل عن الطلب. سنة بعد سنة كيكون عندنا العجز بين العرض والطلب، ولذلك احتجنا إلى استراتيجية حقيقة لتجاوز هذا الإشكال. في هذا الإطار جاءت عدد من الدراسات اللي بينت بأن حصة الفرد المغربي من الماء تنهار فترة بعد فترة. في 1980 كان كمية الماء المتوفرة كتساوي 2500 متر مكعب في العام للفرد. في سنة 2000 نقصت من 2500 ل 1010 متر مكعب للفرد، يعني أقل من النصف من 1980 حتى 2000، في 20 سنة. من 2000 في 2013 آخر إحصاء دراسة في 2013 نقصت ل 720 متر مكعب سنويا الفرد. معنى ذلك هذا إشكال الماء، هذا إشكال ماشي إشكال بسيط، هو إشكال استراتيجي حيوي.
طيب على ماذا نشتغل اليوم؟ اليوم نشتغل على تحيين المخطط الوطني للماء. كان واحد المخطط الوطني للماء الدار، اليوم هناك اشتغال في تحيين المخطط الوطني للماء. علاش؟ لأن كان ولا عندنا قانون خاص، خصنا ننهي هذا المخطط الوطني اللي كان قبل القانون، خصنا نكيفوه مع القانون الجديد خاص بالماء. وهذا المخطط الوطني غادي يمشي ل 2030 اللي غادي يعمل باش يحل هذه الإشكالات ديال الماء. هو غادي يتم العرض ديالو إن شاء الله على المجلس الأعلى للماء والمناخ اللي الرئاسة ديالو كتكون جلالة الملك. لكن قبل ذلك غادي يكون التشاور حوله في اللجنة الوزارية، واحد اللجنة بين وزارية إعدادية خاصة بالماء والمناخ، كتسمى اللجنة الوزارية للماء والمناخ. هذه اللجنة الوزارية إن شاء الله أتعهد بعقدها في شهر شتنبير السيدة الوزيرة الوزير مكين في شهر شتنبير، باش نناقشوا عدد من الإجراءات المرتبطة بتحيين المخطط الوطني للماء. ولكن اللي غادي التحيين غادي ياخذ واحد شوية د الوقت. شنو هي الإجراءات في هذا المخطط اللي غادي تركز عليها واللي هي من الآن كاين التركيز عليها؟ شنو هي المحاور ديال الاستدراك؟ أولا مواصلة سياسة السدود، هذه ما عندنا لها ضرورية، لأن تعبئة المياه السطحية مواصلة سياسة السدود. وحنا قلنا في التصريح الحكومي 3 سدود كبيرة سنويا و10 سدود صغيرة سنويا في أفق 5 سنوات. حسب شحال؟ إذن 15 شد كبيرة، ديك 3 في 5 15 هذه اسمه. وأغلب هذه السدود جزء كبير منها الدراسات ديالو تمت، بعضها بدات الأشغال. إذن هذه تعبئة المياه السطحية. ولكن أيضا هناك عدد من الإجراءات غادي تجي في المخطط خصها تبدا في تعبئة المياه السطحية، لأن عدد من المياه جزء كبير من المياه السطحية كتمشي للبحر كنفقدوها، خصنا نعبئوها باش نستافدوا منها. غادي نقصوا من هذاك الاختلال اللي كاين. هذا أولا. ثانيا إعادة توجيه المكثف في الفلاحة نحو السقي المركز. علاش؟ لأن كاين واحد الفقد كبير دي بيرت انورم كتوقع اما في طريقه السخن، اما في الانابيب، اما الى اخره. فلذلك خصنا نمشيو نحو تخفيض المياه اللي كنخسروها واللي كنضيعوها في عمليه في السقي في المراحل المقبله. ثالثا تحسين شبكات الربط والتوزيع الى اخره، هذا شيء. لكن عندنا جوج الاستراتيجيات مهمه السيدة والسادة النواب عارفينهم. هو أولا تحلية مياه البحر وتخليص المياه ذات الملوحة العالية. هذه العملية التحلية بدات منذ فترة، ماشي اليوم فقط. عندنا مراكز مش تشتغل، عندنا في العيون، عندنا في بوشدور، عندنا في أخف النير، عندنا في طاطا بدات. لكن هناك برنامج لإنشاء محطات للتحلية في المستقبل القريب. عندنا ديال أكادير للدراسات ديالها، وحتى الصفقة تعطت إلى آخره بعد دراسات متتالية. أكادير عندنا في إفني، عندنا في الدار البيضاء هناك فكرة، هناك في الحسيمة المشروع جاهز للانطلاق، هناك في طرفاية، هناك في الداخلة. إذن هذه هي أهم المحطات ديال التحلية اللي غيجي واللي غيتعطينا إن شاء الله ما يقرب توقع أنها غادي يعطينا 500 مليون مكعب من الماء المحلى في أفق 5 سنوات إن شاء الله. وهذا الأمل ديالنا. وهذه إذن هذا واحد جزء من الاستراتيجية الأساسية. الجزء الآخر هو إعادة استعمال المياه العادمة واقتصاد الماء في الاستعمالات الصناعية والسياحية بالخصوص، ولكن أيضا المنزلية في المستقبل. وهذا بدات في بعض المحطات، وغادي نوسعوا هذه المحطات ديال معالجة المياه العادمة. أما بالنسبة للعجز الموجود في بعض المراكز، احنا عارفين بأن هناك عدد من التدابير آلية وأخرى على المستوى المتوسط البعيد ضرورية في عدد من المراكز اللي فيها هاد النقص والخصاص ديال الماء. هناك تدخلات في عين المكان أحيانا كنحاول ما أمكن الدار مجموعة من الوسائل للتدخل وللقضاء على هذا العجز. بعضها قبل نهاية 2007 غادي نقضيو على العجز نهائيا، وهو في عدد من المحطات، وبعضها في قبل صيف 2018 إن شاء الله. هناك عدد من التدابير للقضاء على العجز في تلك المراكز. وشكرا جزيلا.
شكرا للسيد رئيس الحكومة. الكلمة للسيد النائب إسماعيل الماوي للتعقيب. شكرا السيد رئيس الحكومة. الملاحظ أن السيدة الوزير كاتبة الدولة المكلفة بالماء قد يهمها الأمر بشكل كبير، لذلك مشات المستشار المهم ما حضرش معنا المناقشة. السيد رئيس الحكومة، بالنسبة حنا عندنا حق في هذه الأسئلة، والمواطنين السيد النائب، المواطنين عندهم الحق في الإجابة. السيد النائب، السادة الوزراء اللي غادروا القاعة كما تعلمون هناك جلسة أسبوعية دستورية بمجلس المستشارين. طيب لكم الكلمة السيد النائب. هذا التزامن يجب إيجاد حلا منطقيا مستقبلا إن شاء الله. شكرا السيد النائب. لكم الكلمة. شكرا السيد الرئيس. الملاحظ من تعقيبكم السيد رئيس الحكومة، وأنتم تتكلمون عن استراتيجية حكومتكم حول تدبير ندرة المياه والمنبثقة من البرنامج الحكومي الذي هو استمرارية للحكومة القديمة الجديدة، واستمرارية لعدم انسجام مكوناتها، واستمرارية لنفس المشاكل وتفاقمها، مع استمرارية لغياب حلول واقعية لانتظارات المغاربة. فالمواطن المغربي باغي يشرب في العطش. فكيف يعقل السيد رئيس الحكومة ونحن في القرن 21 وجزء كبير من ساكنة الوطن يتجرعون ماء تغيب الجودة عن صنابيره أمام غلاء والتهاب الفواتير وعسر تسديدها؟ فعلى سبيل المثال لا الحصر، جزء كبير من المغرب الذي أنتمي إليه وأعتز وأفتخر بتمثيله، سكانه يضطرون إلى الاستنزاف من مدخراتهم من أجل تزود بالماء. فمياه والزازات ومياه الجنوب الشرقي بصفة عامة لها طعم ولون ورائحة. وجزء آخر يعيش على وقع ندرة هذه المادة الحيوية، فيضطر لمواجهة الانقطاعات الفجائية وسنوات الجفاف العجاف. وهنا أذكر سيادتكم بأن جهتي تضم الجبال والتلال والصحراء، فلكم أن تتخيلوا معي معاناة النساء في أعالي تلك الجبال ووسط كتبان الرمال ورحلتهن في الشتاء والصيف بحثا عن قطرة ماء. ونفس المشكل يعاني منه جل المناطق بما فيها التي تحتوي على خزان وطني هام وتستفيد من سدود كبرى كسد الوحدة وسد محمد الخامس. إن الساكنة تموت عطشا سيد رئيس الحكومة. ندرة المياه ببلادنا تحولت إلى صراعات بين المواطنين تصل حتى التصفية الجسدية. فهل تعلمون أن هناك أقاليم تعيش حياة دون ماء أو بنسب ربط ضعيفة كوزان والشون والبومان والصفر وأقاليم الشرق؟ إلى متى هذا الوضع؟ وتدبير الماء يتبع في تسييره المزاجية والاعتبارات السياسوية، خصوصا في تدبير قطاع حفر الآبار وربط السكان بالماء الذي يتخذ كوعود انتخابية لمجموعة من الأقاليم. أضف إلى هذا السيد الرئيس أن مجموعة من ضواوير جهة درعا فيلالت بدون ماء إلى حد الساعة، كجماعات سكورة، إدلسان، وسلسات، زنقة إلى آخره. وبالمقابل يهدر المال العام في بناء مجموعة من القنوات والخزانات دون أن تؤدي دورها، بل تتعرض للإتلاف من قبل المواطنين. وهنا وقد آن الأوان لفتح تحقيق في إهدار المال العام بهذه الشاكلة، وفي تفحص البرامج التي دشنها جلالة الملك دون أن ترى النور بمباركة حكومية منكم. سيد رئيس الحكومة المحترم، في ظل غياب حلول استعجالية وغير ترقيعية لظاهرة ندرة المياه، تبقى المناطق الجنوب والجنوب الشرقي للمملكة والمناطق الجبلية عرضة لتفشي ظاهرة الهجرة إلى المدينة وما يترتب عليها من مشاكل اجتماعية وخيمة، خصوصا داخل المدن الكبرى وأنتم مسؤولون عليها. بين هذا وذلك، بل والمثير للاستغراب أن حكومتكم وضعت في قائمة برنامجها الحكومي تنمية العرض المائي بالاعتماد على المخطط الوطني للماء وتفعيل برامجه، وأنتم تعلمون أنه ما يزال في دواليب التحضير ولم يخرج بعد إلى حيز الوجود. فعن أي مخطط تتحدثون؟ وما هو إلا مسودة مخطط لم يرى النور.
أضف إلى ذلك عدم التفعيل الكلي لقانون الماء 95/10 بسبب تأخر بعض النصوص التطبيقية والتنظيمية، ومنه نسجل أن الحكومة في الجانب التشريعي هاملة لموضوع الماء. رجوعا إلى نقطة 3 في 5/15، عندما نتحدث في تنمية العرض المائي ونجعل إنجاز السدود حلولا من خلال أرقام غير قابلة للتنفيذ سيد رئيس الحكومة، سندرك جيدا أنها خطابات سياسية مستهلكة، خصوصا عند الحديث عن السدود الكبرى بمعدل 3 سدود سنويا. والأدل على ذلك عدم الشروع إلى حد الساعة هذه السنة في بناء أي سد، مع العلم أن الشيء سد كبير يتطلب 3 سنوات من الأعمال دون احتساب مدة إنجاز الدراسات ومراحل تسوية وضعية العقارات ومسطرة الصفقات العمومية. ومن جهة ثانية، كيف يعقل بناء مجموعة من المنشآت المائية دون التفكير في إنجاز بالتوازي الجزء الخاص بالتصفية وقنوات الربط والري ومحطات لتوليد الطاقة الهيدرومائية لبلوغ منشأة مائية صالحة للاستعمالات المتعددة، وإلا فما الغاية من بناء سد وتركه عرضة لترسب الأوحال وتبخر المياه؟ السيد رئيس الحكومة، إنما يزيد الأمور تعقيدا في هذا المجال تعدد المتدخلين والفاعلين، مما يستحيل معه تقييم الأداء في تدبير القطاع وطنيا وجهويا ومحليا. وعندما نتحدث عن إنشاء مجموعة من السدود الصغرى سنويا بدون الخوض في عددها، يبقى السؤال المطروح عن الجهة المسؤولة عن إنجاز ومراقبة جودة الأشغال، مع العلم أن مجموعة من القطاعات كالفلاحة والتجهيز والجماعات المحلية والمنظمات الدولية والمجتمع المدني تتكلف بتشييد هذا النوع من المنشآت المائية، والتي معظمها يعاني من تصدعات وشقوق بنيوية مهددة بذلك سلامة الساكنة التي تتخذ من جنبات مجاري المياه مسكنا لها ومصدر قوتها. وبخصوص مشروع تحويل المياه من أحواض الشمال إلى الوسط الذي نعتبره مشروعا طموحا، غير أنه تغيب عنه جدول زمنية واضحة ومصادر تمويل واضح، ويبقى هذا المشروع بالإضافة إلى مشاريع أخرى مجرد حبر على ورق بين طيات برنامج حكومي. نعم سيد رئيس الحكومة، كلنا مع تنويع مصادر التزود بالماء، ولكن دون المس بالقدرة الشرائية للمواطنين، خصوصا وهم يشتكون حاليا من غلاء فواتير الماء بالرغم من رداءته في عدة أقاليم. أمام هذا الوضع المتشابك لتدبير قطاع الماء، نقترح في الفريق النيابي للأصالة والمعاصرة إحداث وكالة وطنية مستقلة لإدارة الماء، مما سيسهل عملية التتبع والتقييم لأدائها، أو على الأقل نقل جميع صلاحيات تدبير الماء إلى يد وكالة تنمية الحوض المائي عبر توسيع دائرة اختصاصاتها واعتبارها المسؤول الوحيد عن هذا القطاع، وخلق تضامن جهوي مائي بين الجهات. كما نقترح تكليف خبراء بإعداد خطة استراتيجية وطنية وجهوية وإقليمية لإدارة ندرة المياه بالبلاد، مع ضرورة الرفع من الاستثمارات العمومية المخصصة لحفر الآبار الاستكشافية، خصوصا في المناطق الأكثر عرضة للجفاف، مناطق الجنوب الشرقي والمناطق الجبلية وشرق المملكة. كما نناشدكم سيد رئيس الحكومة بإعطاء قضية تدبير الماء صبغة وطنية وأهمية كبرى من خلال التربية على المواطنة وإشراك القطاعات التعليمية في ذلك. وفي ظل غياب خطة استراتيجية قابلة للتنفيذ، نقترح دعم الموارد المتجددة للماء عن طريق منح قروض وتمويلات تفضيلية لحملة مثل هذه المشاريع، ورصد اعتمادات للبحث العلمي في مجال الماء ومجالات تصفيته. كما نقترح إعادة النظر في استهلاك الشركات الصناعية والسياحية للثروة المائية، وكذا تقنين الزراعات الأكثر استهلاكا للماء. أملنا السيد رئيس الحكومة أن تتفاعل الحكومة مع دورنا الرقابي، وأن تتخذ بعين الاعتبار توصيات فريقنا الذي همه الأساسي إيجاد حلول لري عطش المواطنين والإجابة عن انشغالات المواطنين بقطاع الماء باعتباره قطاعا أساسيا وحيويا يسمو على كل المزايدات السياسية الضيقة. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا. شكرا. الكلمة للسيد رئيس الحكومة للتعقيب فيما تبقى من الوقت. طيب، شكرا جزيلا السيد الرئيس. السيد النائب، انا غير نطلب من السيد النائب يعطيني المداخله ديالو مكتوبه، لان فيه بزاف ديال التفاصيل صعب باش نعاود نفكر فيها. لا غير شكرا. ماشي غير هذه، حتى الاولى. طيب، شوف الوقت عندي ضيق. اولا ما كاينش مقاربه سياسيه، هذا كلام خارج الموضوع.
أنا عندي ملف مع الأسف ما جبتوش، جميع ما ينشر وجميع الشكايات وفيما كان احتجاج عندي فيه الموقع وعندي الحلول المقترحة وما تقوم به الجهات الحكومية، باش أنا نقول لكم كل شيء حيثما كان. يمكن ننجحوا يمكن ما ننجحوش، ولكن خص إلا عندكم شي شك في شي مكان أنا أطلب منكم مع السادة النواب الآخرين شكلوا لجنة استطلاع وجيو وتمشي معكم القطاع الحكومي المعني وتشوفوا وقولوا لنا الملاحظات ديالكم. هذه النقطة. ثانيا الحكومة بينها انسجام، ما كاينش تعارض ما كاينش تناقض. ثالثا أنا أعطيتك حلول واقعية. السدود قلت لك السدود قلت لك 3 سدود كبرى سنويا، عدت لك داكشي بالأرقام. نستمعوا للسيد رئيس الحكومة. 15 شد من هنا ل5 سنين قلنا في البرنامج الحكومي وقلت دابا، وبعضها الآن غادي يخرج وبعضها كيتبنى. داك الشيء مخطط، راه كاين مخطط الوطني قبل ماشي انا درتو، لقينا حنا وغادي نستمروا فيه ومخططين للاخرين. اما البرنامج الوطني اللي هدرنا على المخطط هذا كان الان يتم تحيينه بعد صدور قانون الماء. شكرا. والمراسم ديال قانون الماء موجود، بعضها موجود غيتصدق عليه في المجالس الحكوميه المقبله وبعضها طور الاعداد. وشكرا جزيلا. السلام شكرا عليكم. للسيد رئيس الحكومة، شكرا للسادة الوزراء، شكرا للسيدات والسادة النواب.